في فيديو اليوم سنتكلم عن قصة المسلسل الجديد الطيور المجروحة، وسنتعرف أيضا على أبطاله، أعمارهم، أزواجهم وزوجاتهم، وحساباتهم الرسمية على الإنستغرام. شاهد الفيديو الأخير لتتعرف على أبطال هذا المسلسل. جيزم أريكان في دور مريم، هي ممثلة وعارضة أزياء تركية. ولدت جيزم في 10 فبراير سنة 1994 بإسطنبول، وعمرها حاليا 27 سنة. طولها حوالي 1.68 متر. جنسيتها تركية، وديانتها الإسلام. حالتها الاجتماعية عازبة، وهذا حسابها الرسمي على الإنستغرام. ولنشاهد الآن بعض الصور التي نشرتهم جيزم على حسابها الشخصي. علي ياسين أوزجيمين هو ممثل وعارض أزياء تركي، مواليد 13 أكتوبر 1989. عمره حاليا 31 سنة. يبلغ طوله 1.91 متر. حالته الاجتماعية عازب. يقيم حاليا في مدينة إسطنبول. ومن أهم أعماله الفنية مسلسل أين أبي وإسطنبول الظالمة. جنسيته تركي، وديانته مسيحي. وهذا حساب علي ياسين على الإنستغرام. والآن لنشاهد بعض الصور التي نشرها علي ياسين على حسابه الشخصي. آيسن إنسي ممثلة كوميدية ودرامية، وهي من مواليد 7 يونيو 1955. عمرها حاليا 65 سنة. ازدادت بمدينة أنقرة، ولكنها الآن تعيش في مدينة إسطنبول تركيا. حالتها الاجتماعية متزوجة. ومن أهم أعمالها الفنية الغابة الطويلة ومسلسل عائلة. وكانت قد شاركت أيضا في مسلسل حب أعمى الذي عرض على القناة الثانية في دور أم أمير. جنسيتها تركية، وديانتها هي الإسلام. هذا حساب آيسن على الإنستغرام. والآن لنشاهد بعض الصور التي نشرتها آيسن على حسابها الرسمي على الإنستغرام.
أوزغير أوزبيرغ هو ممثل ومخرج أفلام وكاتب سيناريو ومنتج تركي، وهو من مواليد 6 سبتمبر 1974. حالته الاجتماعية متزوج وأب لطفل. هوايته ممارسة كرة السلة. جنسيته تركي، وديانته هي الإسلام. وهذا حسابه الرسمي على انستغرام، والآن لنشاهد بعض الصور التي نشرها على حسابه. والآن لنتكلم عن قصة المسلسل. هو عبارة عن مسلسل رومانسي درامي، حيث تدور أحداثه حول أخت وأخ في عالمين مختلفين، والشارع ولادتهما، والعالم الثاني الفيلا الفاخرة لعائلة ماتيهان أوغلو. مريم شابة قوية وجميلة، أمضت ال5 سنوات في تربية شقيقها الصغير عمر. كانت طفلة مراهقة عندما قام أحد العائلات بإعطاء عمر لوالدها، حيث كان ينوي هذا الأخير بيع الرضيع، أي ينوي بيع عمر، ولكن تم نقله إلى السجن قبل أن يتمكن من إتمام عملية البيع. مريم كانت ترغب في إبعاد عمر من الشوارع، حيث كانت تعمل طوال اليوم لكي تستطيع الاعتناء بنفسها وبعمر، ولم تكن تعرف أن عمر ابن رجل صناعي كبير ومعروف. خطف هذا الابن للسيطرة على إمبراطورية العائلة، ولكن شاءت الأقدار أن يرجع عمر لوسط عائلته البيولوجية. وهنا تبدأ الأحداث المشوقة لهذا المسلسل. والآن وصلنا إلى نهاية الفيديو. إن كنتم تريدون أن أنزل ملخص كل أسبوع عن هذا المسلسل فأخبروني في التعاليق.